اللهم آمين يا رب العالمين. أكثروا من الصلاة عند نزول المطر لعلها ساعة إجابة. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ازيكم يا بنات، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن حال. لو انت جديدة معايا في القناة أول مرة تشوفيني، شرفني اشتراكك معايا في القناة. تنزلي تحت هتلاقي كلمة اشتراك باللون الأحمر، هتضغطي عليها وتضغطي على الجرس اللي جنبيها وتختاري كلمة الكل عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصل لك بإشعار، وكده تبقى انضميتي لعيلتنا الجميلة. وما تنسونيش يا بنات باللايكات، اللايك بيرفع الفيديو ويوصله لأكبر عدد من المشاهدات. معايا بقى النهارده كده روتين حلو كده وجميل، روتين من روتينات الشتاء العتيق ده. فمعايا كده شوية مشتريات يعني بساط. ده كاكاو اللي هو المحلى، كنت جايبة العبوة دي ب7 جنيه. وده فاميليا برضو مناديل للمطبخ، فيها 6 رول، اللي هو 6 بكرات. ودي كنت جايباها ب24، في ناس تانية بتبيعها ب30، بس دي كنت جايباها ب24. الرول الواحد بيتباع لوحده فرداني، لو هتجيبيه فرداني بيتباع الرول لوحده ب5 جنيه. فشوفوا بقى هي فيها 6، يعني 2 4، يعني ب30 جنيه. ب30 جنيه انا جايباها ب24 جنيه، يعني فرق 6 جنيه. وكمان ده الكاتشب ده اللي هو كيلو كاتشب، ده برضو كان عليه عرض، جايباه ب18 جنيه. يعني هي الحاجات دي معظمها كان عليها عرض. فجايبة الكاتشب ب18، والسحلب ب7 جنيه، الكاكاو قصدي ب7 جنيه، وكمان الفاميليا ب24 جنيه. هنا طبعا ياسين بقى عمال يقول لي نونو ومش عارفة ايه بقى والجو بتاعه ده وكده يعني. فيلا بقى، لو لسه ما اشتركتيش في القناة اشتركي معايا في القناة، وما تنسيش تفعلي الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك منه ايه، ضحكة من القناة بتاعتي. وكمان يا بنات لايك بقى على الفيديو، عايزة لايكات كتيرة جدا. هنعمل النهاردة روتين حلو كده وسهل وبسيط، محبتش ان انا اطول لكم في الروتين فقسمته ايه على 2. فهنزل لكم نص النهارده والنص التاني ان شاء الله بكره ان شاء الله. هنعمل بقى النهارده ايه بنات؟ طبعا الاكله الجامده بتاعه الشتاء بقى وحركاته. هنعمل شوربه عدس. شوربه عدس بقى ايه الطريقه دي؟ يعني شوربه العدس يعني ايه؟ هي الاكله اللي يعني الشائعة في المطر او الشتاء بقى، والجو التكتكة والسقعة دي، سقعان بردان بقى مش عارف تاكل ايه، عليكوا على شوربة العدس على طول او المحشي. فاحنا عملنا النهاردة شوربة عدس، ان شاء الله الفيديو الجاي هينزل لكم هيبقى محشي، هيبقى فيديو حلو جدا. هو حصل فيه شوية دربكة ومش عارفة ايه، بس كان فيه مفاجأة حلوة، وكان فيه دربكة برضو ايه، بس هيعجبكم ان شاء الله. فالنهارده بقى قلنا ايه نعمل كده بقى ايه، بما ان الجو شتا بقى وسقعه وتكتكه بقى والكلام ده كله، نعمل شوربه عدس. وسبحان الله طول اليوم شامه ريحه طشه التومه، طول ما انا قاعده في البيت شامه ريحه طشه التومه. يعني الناس كلها كانت في اليوم ده بتعمل ايه شوربه عدس. طبعا الروتين ده كان يوم الاربع اللي فات، كان يوم برضو الشتا، كان تاني يوم في الموجه بتاعه المطر بقى والشتا والكلام ده كله. بس معلش بقى النت عندي بعافيتين 3 يعني، معرفش حصل له ايه، فالنت وحش قوي، فممكن يقعد يوم او يومين على ما يحمل لي الفيديو. فمعلش بقى ان انا ايه بتاخر عليكم في الفيديوهات. فالفيديو ده المفروض كان ينزل لكم الخميس اللي فات، بس معلش بقى. تمام. فالنهارده بقى هنعمل شوربه العدس كده بطريقه سهله وبسيطه. طبعا شفتوا انا حطيت ايه، حطيت جزر، وحطيت 7 فصوص توم، وحطيت طماطميايه، وحطيت بصلايه، وسبتهم كده ايه يتسلقوا على النار. وكمان كنت غاسله الرز ونقعاه وحطيته. شوربة العدس بقى احنا بنحب معاها البطاطس المحمرة، او ممكن لو عندنا قرنبيط نعمل قرنبيط. وكمان بنحب معاها ايه البتنجان المقلي. ما بنحبش ناكل شوربة عدس كده بس وخلاص قرديح بقى وبتاع، لا لازم أن يكون جنبها شوية ايه حركات وتكات من بتاعتنا احنا كده. فاحنا متعودين كده شوربة عدس لازم أن يكون جنبها حاجة، ما تبقاش ايه لوحدها كده. تمام. وكمان الطريقة اللي انا بعملها بيها طريقة سهلة جدا وبسيطة، وطريقة مميزة وبتديك طعم رهيب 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 رهيب. فجربوا الطريقة بتاعتي دي ان شاء الله هتعجبكم وهتنوروا ضاكم. وما تنسوش بقى اللي ما اشتركش يشترك في القناة ويفعل الجرس. وما تنسونيش يا بنات باللايكات، اللايكات بالله عليكم بترفع الفيديو لأكبر عدد من المشاهدات. تمام. وشجعوني بقى كده اعمل لكم روتينات تانية جديد باللايك. عملت لايك هعرف ان الفيديو عجبك، ما عملتيش ما بفهمش عجبكم ولا ما عجبكوش. عملت ديسلايك بعرف ان هو ايه ما عجبش.
تمام. لكن الناس اللي بتخش تتفرج وتطلع دي من غير ما تحط لايك او تحط ديسلايك ما بفهمش ايه النظام بتاعها. تمام. هنا بقى كنت عملت البطاطس بتاعتي وغسلتها كده وهسيبها ايه تتنقع شويه في الميه على ما نشوف هنعمل ايه تاني، عشان بقى البطاطس بتاعتنا ما تسودش وكده، فلازم ايه طبعا نحطها في شويه ميه. بغسلها كده كذا مره من النشا بتاعها عشان ايه ما يبقاش فيها نشا، وهسيبها على جنب ايه على ما نشوف هنعمل ايه تاني مع بعض. تمام كده. هنا كان العدس بتاعنا اتسلق اهو، شايفين لونه حلو ازاي، لونه اصفر كده كهرمان، هو ده لون العدس لونه اصفر كده كهرمان. هحطه بقى يتسلق، طبعا انا سبته يبرد يعني ايه سيكه كده، يعني ما بردش قوي برضه. فهحطه كده في الخلاط واضربه في الخلاط ضربه حلوه كده محترمه بنت ناس. وبعد كده غسلت الحله بتاعتي وحطيتها ايه على النار. في المرحله دي بقى في ناس بتعمل ايه، في ناس بتحمر له بصله، بتحمر له بصله، وفي ناس بتحمر مع البصله تومه ومش عارفه ايه، يعني كذا طريقه كده لشوربه العدس. انا بعملها بالطريقه المعتاده دي، لا بحمر بقى ولا الكلام ده كله. حتى كمان ممكن في ايام ما بعملوش طشة التوم، يعني بضرب كده التومة في الهون الاخر واحطها كده ايه تستوي كده معاه وخلاص من غير ما احمرها او حاجة. العدس بتاعي كان تقيل عشان كده زودت شوية مية، ولو عندك شوربة ممكن تزودي شوربة. انا هنا هحط بس شوية مرق الدجاج يا دوب ايه هكتفي بوهم كده بدل الشوربة اللي عندي. بحس ان طعمه مختلف، في اكل كده لازم تحطي له لمسات، وفي اكل بيبقى حابب ان هو كده يبقى على طبيعته ما تحطلوش اي اضافات. هنا الرز بتاعي كان استوى خلاص، هبتدي ان انا اقلبه واسيبه ايه على النار يتردد وانا حاطه تحته الشياط اهو. العدس بقى حطيت ايه زودته طبعا شويه ميه لانه كان تقيل، وكمان زودت شويه شعريه مش كتار عشان ما يبقاش كله مليان شعريه. انا ساعات بحط فيه شعريه وساعات بحطه من غير شعريه، وعشان الشعريه ما تسقطش منك ممكن تديها تحميره، يعني ممكن تحمريها كده تديها لون. في المرحله دي ما بتسقطش، بتفضل عايمه كده ايه وبتلعب كده في شوربة العدس. لكن لو حطيتيها كده زي ما انا حطيتها بتنزل في الارضية بتاعة الحلة، فكل شوية انا ايه بديها تقليبة كده بحيث ايه ان هي ما تمسكش في بعضها او تكلكع في بعضها. تمام. في نفس الوقت معايا كده البطاطس بتتحمر على النار، يعني كده كله كده شغال مع بعضه، عشان في الاخر بقى يبقى الاكل بتاعي كده سخن كده وجميل في الجو ايه اللي هو التكتكة ده. تمام. نزلت انا بقى ايه بشوية كمون، ونزلت كمان دي مش مكعب مرقة كامل، هو كان نص مكعب او اقل كمان من نص مكعب المرقة. ونزلت بالملح وحطيت شوية فلفل اسمر صغيرين، يعني كمون وملح وشوية فلفل اسمر وشوية صغيرين من اللهم صل على سيدنا محمد اسمها ايه بهار الفراخ. تمام. معايا هنا مكعب زبدة، ومعايا انا كنت في الاول مقشرة راس توم، فاخدت الاول منها 7 أو 8 فصوص توم حطيتهم وشوربة العدس بتتسلق، وبقيت التومة دقتها في الهون وهديها ايه تحميرة ان انا اعمل بها الطش. فحطيت كده مكعب زبدة ومعاه شوية زيت صغيرين ومش مكترة، لان احنا ما بنحبش الملح قوي في الاكل، وكمان ما بنحبش ان الاكل بتاعنا يبقى ملان زيت، يعني احنا بنحب الاكل كده بتاعنا خفيف لا مالح ولا مزيت. تمام. فحطيت التومه بقى بتاعتي كده واديها تحميره بقى وشم بقى ريحه التوم كده ايه اللي ماليه المكان، بتحسسني ان انا بعمل فته، بعمل طشه ملوخيه، بحب انا ريحه التوم ده قوي. تمام. فهنا بقى ايه بدي التومه كده تحميره كده واديها بس لون صفار كده، وبعد كده انزل عليها ايه بشوربه العدس. عايزه اقول لكم ان اليوم ده اقسم بالله يعني شميت طول اليوم وانا شم ريحه التومه. ريحه التومه دي يعني انا ما كنتش عارفه في اليوم ده انا هطبخ ايه بصراحه، لما شميت ريحه التومه بقى عرفت ان الناس كلها والشارع كله عمل شوربه عدس، فقلت هي جت عليا اما اعمل انا كمان ايه شوربه عدس واشم من الناس ريحه التومه بتاعتي. فهنا اديتها تصفيره كده خفيفه كده، وبعد كده هاخد شويه من شوربه العدس انزل في الطبق بتاعي الصغير ده، وبعد كده ايه انزل بالتومه على شوربة العدس، اكنك بتعملي زي طشة الملوخية كده، بتاخدي من الملوخية تحطي في الطاسة وبعد كده تنزلي عليه. هديها تقليبة كده بقى وكده خلاص، اطفي النار بقى وكده ايه خلاص. هنغطي بقى، طبعا شوربة العدس طول ما هي على النار بتتسلق بقى بتستوى ومش عارفة ايه ما بتتغطاش عشان بتفور على البوتاجاز، فانا كنت طفيت عليها النار وعشان كده ايه غطيتها في الاخر.
عشان تاخد من ريحة التوم بقى. لكن طول ما هي بتستوي بقى بتغلي بتتسلق كده ما بتتغطاش خالص. هنا بقى الاكل بتاعي شايفين ما شاء الله يعني ايه، اللهم بارك، بألف هنا وشفا يا رب. الرز بقى عملت رز ابيض، وشوربه العدس بقى تحفه. عايزه اقول لكم طعمها كان خطير بقى مع الليمون بقى، مش عايزه اقول لكم. بطاطس محمره بقى وشويه مخلل كده من اللي انا عاملاهم، وبصل اخضر بقى الراعي الرسمي لشوربه العدس طبعا، بصل اخضر جنب شوربه العدس، وجرجير بقى. فألف هنا يا رب. كانت أكلة جميلة كده، ويوم ظريف كده ويوم خفيف. طبعا اليوم ده كان لساله تكملة، بس أنا لقيته بقى هيخش في طويل بقى، وكمان الفيديوهات مش راضية تحمل معايا، فقلت ايه اختصر كده في وقت الفيديوهات ان هي ايه ما تاخدش وقت في التحميل. فهنا كنا وصلنا بقى لنهاية الفيديو. يلا لو عجبك الفيديو بتاعي شجعيني باللايك، وما تنسيش الاشتراك في القناة وفعل الجرس عشان كل ما انزل فيديو جديد يوصلك بيه اشعار. اشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. السلام عليكم.